no gold is not in her. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا أول درس غادي نعطيه في المقرر ديال إليمون دو لا لوجيك، المنطق، موجه من باك واحد. هذا الدرس هذا مهم جدا جدا جدا، وخصوصا ملي غادي نوصلوا بعض الحاجات اللي غنبهكم ليها اللي غادي تصلح لنا دائما لا في البكالوريا ولا بعد البكالوريا ملي وصل الوقت ديالها ان شاء الله غنقول لكم. Maintenant on doit comprendre qu'est-ce que c'est qu'une proposition. Voilà. Une proposition, on l'appelle une proposition ou bien une assertion. C'est la même chose. Donc une assertion, c'est un synonyme de la proposition. Mouradif. C'est un énoncé mathématique qui a une seule valeur, vrai ou faux. يعني la proposition هي بالعربية اللي كنسميوها العبارة. هي كل نص رياضي يحمل معنى وحيدة، إما كيحمل معنى صحيح أو خطأ، ما يمكنش يحملهم بجوج مع بعضياتهم. ما كاينش شي عبارة يمكن تحمل صحيح وخطأ في نفس الوقت. Donc une proposition n'admet qu'une seule valeur, soit vrai, soit faux. Voilà, on présente une proposition par P, Q, R, S, T, etc. etc. نرمز للعبارة إما كنرمزها بحرف P أو Q أو R أو S إلى غير ذلك. Exemple, مثال. P, un tiers appartient à N. كلشي غادي يستنكر واحد على ثلاثة لا ينتمي للمجموعة N. كلشي كيعرف أن N هي مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية، ولكن هي عبارة. C'est une assertion, c'est une proposition. Mais c'est une proposition qui est fausse. عبارة خاطئة. يعني العبارة كيمكن تحمل الصواب كما كيمكن تحمل الخطأ. L'assertion Q ou bien العبارة Q. La racine carrée de 2 appartient à R. C'est une assertion vraie. لما كنعرفوا الجذور المربعة كلها تنتمي إلى المجموعة R، ياك؟ إذا هذا الجذر اثنان ينتمي إلى المجموعة R هي عبارة صحيحة. La négation. La négation d'une assertion. Vous connaissez vous connaissez tous qu'est-ce que c'est que la négation. Par exemple en français, on met la négation avec ne pas, ne jamais, ne plus, etc. etc. Bon. La négation d'une assertion P est l'assertion qui est vraie si P est fausse et elle est fausse si P est vraie. La notation, voilà. On note l'assertion non P avec une barre, soit avec une barre comme ça. Donc ça c'est l'assertion non P, ou bien on la note comme ça. نفي عبارة. نفي عبارة P هي العبارة التي تكون صحيحة إذا كانت P خاطئة، وتكون خاطئة إذا كانت P صحيحة. vrai يعني l'assertion vrai كنرمز لها إما ب V أو لا بواحد. l'assertion fausse إما كنرمز لها F أو لا بزيرو. دونك دابا عندي l'assertion P est vrai. دونك le non P غتكون fausse. غنعملها زيرو. وإذا كانت l'assertion P العبارة P خاطئة فلو non P ديالها غادي يكون صحيح. Bon, faites bien attention. Le P et le non P n'ont jamais une même valeur de vérité. عندنا P و non P ما عمرهم يكون عندهم نفس يعني بجوجهم يكونوا صحاح ولا بجوجهم يكونوا خاطئين في نفس الوقت. لا يمكن. ما يمكنناش نجمعوا P et le non P en même valeur de vérité. ما يمكنش مثلا تكون واحد الحقيقة شي حاجة مثلا صحيحة وفي نفس الوقت هي خطأ، يستحيل. بحال مثلا خرج شي واحد تمرين ويقول لك الأستاذ هو صحيح بحق خطأ أو لا هو خطأ بحق صحيح، هذا يستحيل. إما كيكون خطأ ولا كيكون صحيح.
صافي واش مفهوم؟ هاد القضيه خصكم تحملوها في راسكم مزيان، ما يمكنش بي نون بي يحملوا نفس القيمه ديال الحقيقه. دونك ils n'ont pas une même valeur de vérité. La conjonction de deux assertions. يعني عطف عبارتين. شنو هي العطف؟ هو يعني كيكونوا جوج ديال العبارات مع بعضياتهم، بحال مثلا فوالا جو بوا دو تي اي دو كافي. لا باردون، جو بوا دو لي اي دو كافي. كنشرب القهوه والحليب. اذا شربت القهوه بوحدها هذيك القهوه بوحدها، شربت الحليب بوحدو هذاك الحليب بوحدو، ولكن ملي كنشربهم مع بعضياتهم راه ملي كتخلطهم كيعطيو لون اخر، كيعطيو شي حاجه اخرى، حتى اللون كيتبدل. دونك هذه عطف عبارتين. On la note P et Q. Voilà. P et Q est vrai si P est vrai et Q est vrai à la fois. Donc, عندنا العبارة كنعطيو لها نوتاسيون إما كنسميوها P et Q. كتكون P et Q est vrai، كتكون صحيحة إذا كانت P صحيحة و Q صحيحة في نفس الوقت. بالعربية عطف عبارتين يرمز لها ب P و Q وتكون صحيحة إذا كانت P صحيحة و Q صحيحة معا. يعني حنا ملي كنقولو فوالا سي اون دونون ان اكزومبل، فوالا جو بوا du lait et du café. Donc العبارة هي هذه lait، voilà du lait et du café. Donc la première assertion هي du lait، la deuxième assertion du café. Donc إذا شربتم بجوج غادي يكون vrai. Donc on la note 1. إما 1 ولا V. بالحق si je bois par exemple du lait seul، voilà du lait، je bois، voilà je bois du lait، غادي تكون voilà on la note، on la représente par 0, c'est-à-dire fausse. Si je bois du café seul، donc on la note 0. دونك خصني نشربو بجوج بهم باش تكون العبارة صحيحة. دونك هنا on va passer à la table de vérité، جدول الحقيقة. إذا كانت P صحيحة و Q خاطئة، دونك P et Q غادي تكون خاطئة بيان سور، حيت خصهم يكونوا بجوج بهم مع بعضياتهم. بحال مثلا نفرضوا طلب منك باك مثلا، اولا طلب منك الاستاذ تعمل التمرين واحد او جوج، انت عملتي غير واحد فما كتكونش جاوبتي على السؤال، عملتي غير جوج ما كتكونش جاوبتي على السؤال ديال الاستاذ. باش تكون جاوبتي على السؤال ديال الاستاذ كخصك تعمل واحد وجوج معا بجوج فيهم. دونك هنا اذا كانت مثلا بي خاطئه و كيو صحيحه، فبي اي كيو غتكون غلطه، غتكون خاطئه بيان سور. دونك اون لا نوت بار زيرو. واذا كانت بي خاطئه و كيو خاطئه، دونك بي اي كيو بجوج غادي يكونوا خاطئين. فوقاش غادي يكونوا صحاح؟ فوقاش غتكون العباره بي اي كيو صحيحه؟ اذا كانت بي صحيحه و كيو صحيحه، في هذه الحاله كتكون بي اي كيو كتكون صحيحه. La disjonction de deux assertions. La disjonction de deux assertions se note P ou Q. Elle est vraie si toutes les deux sont vraies, ou l'une des deux est vraie, ou l'une des deux est vraie. Et fausse si toutes les deux sont fausses. بالعربية عندنا فصل العبارتين نرمز لها ب P أو Q، إما P أو Q، وتكون صحيحة إذا كانتا صحيحتين معا، أو إحداهما صحيحة، وخاطئة إذا كان كل منهما خاطئة. نشرح بالدارجة. مثلا نقول لك الأستاذ قال لك اعمل التمرين، فوالا exercice 1 exercice 1 ou exercice 2. إذا أنت مشيتي جاوبتي على exercice 1 et 2 à la fois غادي يكون فري، غتكون جاوبتي. يعني أنا كنرمزو لها واحدة ولا فين اللي بغيتي.
اذا مشيتي جاوبتي غير على اكزرسيس 1 وما جاوبتيش على اكزرسيس 2، انا ما جاوبتيش عليه عاود كتكون فري. اذا جاوبتي ما جاوبتيش على اكزرسيس 1 بحق جاوبتي على اكزرسيس 2 فري بحق. اذا ما جاوبتيش لا على الاولي ولا على الثاني دونك ولا على الثاني هنايا كتكون العباره خاطئه. لا سيرسيون اي فوس. مفهوم ولا؟ نفرضوا مثلا طلبوا منك مثلا واش تبغي مثلا العصير ديال التفاح او العصير ديال البنان. طلبتي العصير ديال التفاح وديال البنان بجوج ما بها ولا. طلبتي غير العصير ديال التفاح كتكون العباره كذلك صحيحه. طلبتي العصير ديال البنان كتكون كذلك العباره صحيحه. ما طلبتي والو كتكون العباره خاطئه. دونك راه غنشوفوا هنايا طاب دو فيغيتي، جدول الحقيقه. دونك ملي كيكون بي فري كو فو دونك كتكون لاسيرسيون اي فري صحيحه. واذا كان عندك بي خاطئه و كو صحيحه كذلك كتكون بي و كو كتكون صحيحه. بالحق اذا كانت بي خاطئه و كو خاطئه كتكون حتى بي و كو خاطئه. واذا كانت بي صحيحه و كو صحيحه دونك بي و كو حتى هي كتكون صحيحه. نعملوا المقارنه ديال هذا لا كونجونكسيون دو دو اسيرسيون. يعني اللي عملنا يعني ملي كتكون لا كونجونكسيون كتكون عندنا و اي ياك. دونك اذا طلب منك الاستاذ تعمل التمرين الاولي والثاني دونك اذا عملتيهم بجوج كتكون العباره صحيحه. بالحق اذا عملتي الاولي وما عملتيش الثاني ما نساوش عندنا اي هنايا اي. اذا عملتي الاولي وعملتي الثاني كتكون العباره صحيحه. حق عملتي الاولي وما عملتيش الثاني غلط وغادي تقبلش منك الاستاذ نقل لك عنهم بجوج. واذا ما عملتيش الاولي وعملتي الثاني كذلك خطا. ما عملتيهمش بجوج وجد راسك نصير صفر. دونك هنا ملي كيقول لك اي كتكون لا كونجونكسيون كتكون خصك تعمل ديك الحاجات بجوج فيهم. اذا عملتيهم بجوج فيهم كتكون ديك الساعه عباره صحيحه وكتكون لبيتي اللي طلب منك داك الاستاذ هذاك. and I'll go